أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حين بي أدركني يا رسول الله.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله.